السلام عليكم ورحمة الله، يا أحلى متتبعين، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي أفضل الأحوال. هنايا البنات غنوجد معكم واحد العجينة قطنية وغادي نعطيكم بزاف ديال الأسرار. هنايا البنات أنا غندير الحليب، واللي ما عندهاش الحليب يمكن ليها دير كاس حليب وكاس ما، واللي ما متوفرش عندها الحليب يمكن ليها تستعمل الماء. هنايا البنات أنا درت واحد جوج كيسان ديال الحليب، وهنايا عندي واحد المعلقة كبيرة ديال السنيدة. بالنسبة للحليب أنا عبرت بكاس العنبة. هنايا البنات عندي نص كاس ديال الزيت مخلط ما بين الزيت العادية والزيت البلدية، وهنا عندي واحد المعلقة كبيرة ديال الخميرة حبوب. اللي ما عندوش خميرة حبوب يمكن ليه يستعمل حتى الخميرة العادية المعجونة. هنايا البنات كيف ما كتشوفوا هاد العناصر كاملة غادا نخلطها، ومن بعد ما غادا تخلط ليا خاصها تنسجم مع بعضياتها، غادي نغطيها وغادي نخليها ترتاح. هنايا البنات شت البلاستيك الغذائي غادي نغطيها بهاد البلاستيك هادي، وغادي نحطها على جنب وغادا نخليها تخمر مزيان. المهم ماشي تخمر بزاف ولكن غير ترتاح تقريبا واحد 5 دقائق ولا 10 دقائق على حسب يعني كل وحدة والوقت ديالها كيفاش داير. هنا البنات أنا غادا نخليها ترتاح ليا واحد 10 دقائق باش تعطي المفعول ديالها مزيان. هنايا البنات كيف ما كتشوفوا من بعد ما ارتاحت ليا هاد الخليط اللي خلطت، هنايا البنات راني جبتها وغادية نجيب الدقيق كيف ما كتشوفوا معايا، غادية نبقى نزيد الدقيق ديالي حتى تجمع ليا العجينة. أنا ما هنايا ما عرفتش ما نقدرش نقول لكم الكمية بالضبط اللي هزت ليا لأنني أنا عيني ميزاني. حتى نتوما يعني نتوما كتزيدوا الدقيق ونتوما كتشوفوا ملي كتجمع لكم العجينة صافي ما تتكونش قاصحة بزاف وما تتكونش مطلوقة بزاف. هي البنات هذه هي العجينة ديالي كيف ما كتشوفوا معايا. وهنا البنات من بعد ما خليتها خمارت تقريبا شي ساعة إلا ربع بحال ما هكاك، صافي دفيتها وخليتها خمارت. هنايا البنات غادي نبدا نبسط فيها. صراحة أنا البنات كنصحكم بهاد العجينة ما كتعذبوش وما تتبغيش حتى تدليك، كتخلطيها صافي وتتجمعيها صافي وكتحطيها كتخمار، ما كتبقايش تدركي فيها بزاف. هنايا البنات كيف ما كتشوفوا معايا عرفتي العجينة راها كنحس بها أنها رطبة، تنحط عليها يدي كتقرص ماشي بحال العجينة العادية كتكون قاصحة شوية. أنا البنات غنصايب معاكم بيتزا كيف ما كتشوفوا معايا. غادي نبقى نرققها لأنني صراحة متتعجبناش بيتزا بحال ما هكايا تكون غليظة. غنمشي معاكم مرحلة بمرحلة وخليكم معايا. هنا البنات من بعد ما خديت اللاطة ديالي اللي غادا ندخل الفران، حطيت البيتزا غادا نثقبها بحال ما هكايا في الفرشيطة ديالي، وغادية ندهنها بمطيشة بلاصوص ديال مطيشة، وغادية نزينها من الفوق. المهم التزيين كيبقى على حسب كل وحدة واشنو كدير. المهم البيتزا كتبقى إبداع، كاين اللي كديرها بالحوت كاين اللي كديرها بالخضرة، كل وحدة وكيفاش كدير. والمهم خليكم معايا غنمشي معكم دقة بدقة. هنايا البنات كيف ما كتشوفوا معايا بالنسبة للحشوة أنا هنايا درت فواكه البحر. المهم نتوما تقدروا تستعملوا أي حاجة بغيتو، كيف ما قلت لكم في الأول راه داكشي كيبقى على حساب الاختيار وعلى حساب كل وحدة وكتفنن كيف ما بغات. هنايا البنات غادية نقاد هاد البيتزا ديالي والفران ديجا مشعلاه يعني ديجا سخون،
وغادي ندخلها طيب وغادي نصايب وحدة أخرى. هنايا البنات كيف ما كتشوفوا أنا دخلت البيتزا كطيب وبديت في البيتزا الأخرى كنحاول ما أمكن أنني نرققها لأنها كيف ما جات رقيقة تتجي مقرملة وتتجي زوينة. هنا البنات جبت هاد اللاطة هادي الأخرى عندي مربعة وهاد اللاطة عندي ديال الميكرووند صغير، ماشي مشكل قلت حتى هي غادا نستعملها علاش لا. هنا كيف ما كتشوفوا غندير نفس العملية اللي درت الأولى حتى هي غادا نتقبها وغادا ندهنها بمطيشة وغندير الحشوة ديالي كيف ما كتشوفوا، ونتلاقاو في ملي يوجدوا البيتزات إن شاء الله. وهنايا البنات من بعد ما وجدت ليا البيتزا كتجي على هاد الشكل هذا، تتجي رائعة جدا وكتجي مقرملة وتتجي يعني قطنية ما تجيش سميتها تتجي هشيشة وما تجيش معجنة كيف ما كتشوفوا معايا في الصورة. صراحة جات زوينة وزوينة بزاف، نتمنى انكم تجربوا هاد العجينة. خليتكم على خير، في امان الله.